تسب رئيس الوزراء وتتحدث بسوء عن رئيس الوزراء أنا ما وتتحدث سبيت بسوء رئيس عن كل الوزراء. السياسيين، انت مسموح لك لان انت أنا مواطن من الدرجة الف أتحداكي واحنا إنه مواطنين من الدرجة باء. هبل اللي عندكم ما راح يكون موجود في العراق، اي هبل بعد انت اليوم. هبل هاي الرمزية واللي تعبدية اللي هو لن تبقى. تعبدية رئيس ولا وزراء، تتهم وزير أحد. داخلية، إذا أنتم طيتوا وزير تضحيات دفاع، ألف، وزير إحنا امن انطينا وطني، 10,000 أكثر من رئيس اللي جهاز أنتم طيتوه. مخابرات. هذا هبل، مو هبل عندنا. هبل هو رئيس الاقليم فقط. انتم هبل عندكم هو مو وزير بيشمركه ومو وزير داخلية ومو وزير جهاز المخابرات ومو اعرف ما شنو. يعني منو هبل؟ هذه الصورة صارت واضحة. انا ما سبيت رئيس الوزراء، انا اتحدى انه ترجعي الى البرنامج اذا حكيت بشيء على، لكن ما اقبل من عندك انه تحكين بهذه والله الطريقة هذا على رأيي، سيد عليك رئيس أن مسعود. تحترم قبلته او ما هذا ما قبلته، انا من مقبول. حقي اعبر عن هذا رايي. انت حر. تعبرين عن أنت رايك حر. لكن في حدود الادب، في لا، حدود ما أسمح لك اللياقات تتحدث الادبية. بهاي طيب الطريقة. اسمحوا لي أنا الان ما أسمح لك. خلاني هذا الجدل اشوف يعني علامات الراحة عند العراقية من نشوف الجدل بين التحالف الكردستاني ودولة لا لا القانون. ابدا. على أنت اعتبار غلطان، ان الموضوع أنت قد غلطان. يعني يفيدكم. لا، هذا الكلام يفيدنا، احنا نريد نبني بلد.